ازاي تبقى بياع شاطر؟ بورد 6. مبدئيا كده عشان تكون بياع شاطر لازم تهتم بخدمة ما بعد البيع اكتر من البيع نفسه. يعني ايه؟ انا دايما بقول ان اللي بيميز شخص السيلز اللي هو بتاع المبيعات العادي عن شخص العلاقات العامة اللي هو البي ار اللي دايما بنسمع عنه، ان بتاع السيلز بيهتم او اغلبيتهم بيهتموا ب ازاي ان هم يبيعوا لك المنتج ده دلوقتي. يعني انا مثلا لو معايا 10 اقلام من دول ازاي ابيعهم واخلص منهم. لكن بتاع البي ار هيبقى مهتم اكتر من انت مش شرط تشتري منه 10 اقلام دول دلوقتي، بس ازاي تاخد منه منتج واحد بس تقعد تحلف بيه عشان بعد كده لما ينزل اي حاجه جديده تروح تشتريها منه. فهو ده بقى اللي بيهتم بخدمه ما بعد البيع. ما تهتمش انك تبيع دلوقتي فتبيع حاجات مغشوشه، تبيع حاجات مش اصليه، تبيع حاجات الكواليتي بتاعتها مش قد كده، تبيع حاجات هتبوظ مع الوقت. اهتم قوي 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 بجودة الشغل اللي انت بتعمله عشان بعد ما تبيع لو الناس فعلا